عليكم كابتن، والله العظيم ما اعرف شلون اتشكرك وطايرة من الفرحة. والنبي صار لي سنة مشتركة وادفع من ذاك اليوم لهذا اليوم ما حسيت بفرق، وما شاء الله صار لي وياك اسبوع حسيت بفرق ويجنن. يعني ما شاء الله صدق لو قالوا القالي للقالي، يعني صدق روعة، نظام والرياضة روعة. والله كابتن حمودي كفو منك، كابتن حمودي الأعرجي كفو منك، يعني روعة والله العظيم. صار عندي تغيير ما شاء الله، وصار لي سنة أدقن وادفع رصيد ومشتركة ماكو خلاف هالطول. والله العظيم كابتن صدق يعني ربي يحفظك ويخليك. اي والله صدق كلامهم يعني صح. الجماعة اللي دزوني عليك وقالوا يعني إذا تريدين تغيرين شكلك وجسمك اشتركي ويا كابتن حمودي وما تخسرين، وصدق يعني ما خسرت والله العظيم. هاي أول أسبوع وهيك.